انت مصر على موضوع؟ انا مصر لاني انا لما عشت، لما هم حتى بيقولوا لي احنا كلنا مصريين، انا لما عشت اللحظه حسيت ان انا اتخلقت من جديد، فانا عايز الناس كلها تسمعها. خليني اقول لحضرتك النهارده الجمعه فوجئت بمحمود وعبد المعطي اخوات عبد الكريم، الله، جايين النهارده الميدان. خليني نعمل فلاش باك. عبد الكريم شاب أزهري كان في ميدان التحرير من الشرقية، شفته يوم الأربع 2 فبراير موقعة الجحش، مش موقعة الجمل. ما هي في رواية موقعة الحمار كمان يعني. اليوم ده كان عددنا قليل في الميدان، وكان يوم حاسم. كنت أنا أصريت إن أنا أبقى عند الجبهة. احنا كان عندنا جبهات، عند مجلس جبهة عبد المنعم رياض، جبهة مجلس الشعب، جبهة طلعت حرب. ده كان أول يوم كمان بدأ يبقى فيه الاتجاه يعني. لا ده قبل مجلس الشعب بكتير. لكن كان يوم 2 فبراير كان الضرب على أشده في ميدان عبد المنعم رياض، وكنا عند ميدان عبد المنعم رياض عاملين 3 متاريس، 3 خطوط دفاع. أنا في اليوم ده أصريت إن أنا لازم أبقى موجود في الخط الأول، وكان الشباب بيضايقوني بأن هم خايفين عليا قوي زيادة عن اللزوم، وأنا كان نفسي أبقى قدام. أنا كان عندي إحساس قوي جدا إن أنا هموت وإن أنا هبقى شهيد، وكان نفسي أموت، مش علشان فقط أبقى شهيد، لكن عشان الثورة تنجح. لأن أنا كنت متأكد إن أنا لو مت كتير من الشباب هيموتوا وهيصروا على الوجود. أحيانا بيكون في شخص لما بيموت بيكون موته صناعة التاريخ. رحت في يوم الأربع عند المتراس الأولاني، صلينا الفجر متأخر، وكان عبد الكريم معايا في المجموعة. احنا كنا متقسمين مجموعات، فكان عبد الكريم معايا في المجموعة اللي معايا. اتقسمنا نصين، نص راح صلى ونص فضل. أنا فضلت موجود أنا وعبد الكريم، بتعرف على الشباب ومتعرف، والشباب فرحانين إن أنا في وسطيهم. فتعرفت على عبد الكريم، شاب في الأزهر حافظ أظن 25 جزء من القرآن، وكان طول ما احنا قاعدين واحنا بنحدف طوب بيقرأ قرآن، وصوته عجبني. هو صوته ما كانش جميل يعني بالمعنى بمقاييس الجمال، لكن صوته حلو مؤثر، وأنا بحب الصوت اللي يحسسني بالقرآن. هو كان صوته كده. لما صلينا الفجر أصريت إن هو اللي يصلي بينا إمام، وصلينا الفجر برضو في قصة لطيفة. لقينا 4 شباب مسيحيين، 4 شباب جايين بيقولوا لي يا دكتور حضرتك ما صليتش. قلت لهم لا ما صليتش. قالوا لي طب قوم صلي واحنا هنحرسكم، احنا هنقف مكانكم. قلت لهم انتوا صليتوا؟ قالوا لا ما صليناش. قلت لهم ليه يا اولاد ما صليتوش؟ قالوا عشان احنا مسيحيين. طبعا انا يعني تأثرت قوي. قمنا صلينا وهم حوالينا. أصريت ان عبد الكريم هو اللي يصلي بينا. عبد الكريم صلى، كنت انا واقف وراه. بعد ما خلص صلاة اتضير، قال لي يا شيخنا بجد احنا لو متنا هنبقى شهداء. قلت له على ما اعلم هنبقى شهداء. قال لي ايه الدليل؟ اديني دليل يريحني. قلت له انت خرجت ليه يا عبد الكريم؟ جيت من الشرقية ليه؟ قال لي عشان الحاكم الظالم. قلت له طيب النبي صلى الله عليه وسلم بيقول سيد الشهداء حمزة، ورجل قام إلى سلطان أو إلى حاكم ظالم فنصحه فقتله، فهو شهيد ومع سيدنا حمزة. بس المهم نصدق النية. عبد الكريم بص لي كده بصة، لقيت في عينيه معاني كتير قوي. أنا لا يمكن أنسى النظرة ديت. قال لي والله يا شيخ أنا مخلص وصادق
يكفي ان انا خرجت عشان اقول كلمة حق في وش الظالم. يا شيخ امانة، لو حضرتك مت قبلي سلم لي على سيدنا حمزة. قلت له عبد الكريم وانت كمان لو مت قبلي سلم لي على سيدنا حمزة. قال لي حاضر. بص في الارض كده شوية، وقام وقف. بقول له رايح فين يا عبد الكريم؟ قال لي رايح اسلم لك على سيدنا حمزة. وبس ايدي، وقام وقف ما اتحركش. لقيته وقع عليا واخد طلقة في دماغه، وشه كله دم. غمضت عينيه بايدي، بمسح ايدي من الدم في هدومي، شميت ريحة المسك، كبرت قلت الله اكبر ولله الحمد. شاب من الشباب المسيحيين اللي واقفين، ولا بلاش الشباب المسيحيين، ده عبد الكريم. ما شميت ريحة المسك دي تقريبا كانت ثالث مرة أو ثالث موقف أتيقن إن إحنا منتصرين وإن حسني مبارك إلى زوال. عبد الكريم النهاردة ليه أخ مش مصدق إن أخوه مات شهيد. حد أنا بعتبره ما بيفهمش حاجة، حد مش فاهم، اتصل بيا وأساء الأدب إن ده مش عبد الكريم أخويا. قلت له عبد الكريم أخوك أو مش أخوك أنا ماليش دعوة بيك. النهاردة جالي 2 من إخواته، عبد المعطي ومحمود على ما أذكر، ومعاهم صورة عبد الكريم. قالوا لي هو ده عبد الكريم؟ قلت لهم أيوة هو ده. النهاردة كأن عبد الكريم ميت قدامي. مش عاوز أقول لك إن أنا لغاية دلوقتي من النهاردة من ساعة ما شفت صورة عبد الكريم وأنا بشم إيدي كأني بشم فيها ريحة المسك. هم دول شبابنا، هم دول شباب مصر. وبالمناسبة عرفت بعد كده أن عبد الكريم كان من الإخوان المسلمين. معنى أنه من الإخوان المسلمين يعني شاب مسلم ملتزم. هم الشباب دول اللي بيهم ربنا حمى الثورة، هم دول الشباب اللي ربنا عز وجل طهر بيهم أرض مصر، وهم دول الشباب اللي ربنا عز وجل هيفتح بيهم بيت المقدس إن شاء الله. دكتور، يعني تحرير الأقصى وعبد الكريم وسلام على سيدنا حمزة، الحقيقة يعني عايز رسالة أو نصيحة حضرتك توجهها